نعم. شو بتعملي؟ تلون رسمتي. اتركي رسمتك وروحي جيبي لي كاس. شكرا. ايه هاي بعد، روحي جيبي لي وحدة تانية حاليا. هاي زدت لك عليها مي دافية. هاي حامية كتير، جيبي لي وحدة وسط. حاضر. هيك تمام. هيك تمام. اها. ليليان شو بتلوني؟ رسمتي. عجبتني، عادي تعطيني ألونها؟ أعطيني إياها ألونها. ألونها. ألدي هاي. ليليان أنا بفرجة، أنا بعيط. نافلوس إيدي، شو هذا؟ في إشي انكسر؟ لا. حلال. آخ بطني. جوان. جوان. نعم. آخ يا بطني شكلي ممغوصة. جوجو. نعم. لو سمحتي روحي جيبي لي حرام أتغطى فيها واعملي لي مية مية. إيش؟ ليه ما أنت تروحي تجيبي لحالك؟ أنا مريضة، حرام عليكي. أخ يا راسي، حاسة حالي تعبانة وعلي حرارة. ليليان روحي جيبي لي ميزان الحرارة، أي حرارتي. هلا صار قررت إني أنتقم منك يا جوجو. لا حرام، هي أختي ولازم أنا أحبها. خليني أشوف الحرارة. يلا ماشي. يا الله، ليش أنا هيك عملتها وما ساعدتها؟ هي أختي وبتحبني وبتجيب لي اللي بدي إياه، بس أنا ليش هيك عملت معها؟ يا ربي سامحني. أنا بدي أقيس حرارتك. الأحسن إنه ماما وبابا يودوكي عند الدكتور. يلا قومي البسي. ليليان بدي أحكي لك شغلة، أنا آسفة على اللي عملته. عادي، الله يسامحك. شكرا. إيه هاي بعد روح جيبي لي. بدي ألون.